واحد l'objectif en commun، ولا عندنا واحد الحلم مشترك، واحد الهدف اللي هو منتوج جيد للمستهلك المغربي. مهندس فلاحي، تخرجت هذه 14 سنة، درت مشروع ديال la fraise. ديك الساعة كانت la fraise بحال غنقولوا في ال pic ديالها في الانتشار في المغرب. هو اختار الناس اللي بانوا له على حسب المنظور ديالو انهم يقدروا ينجحوا مع هذه العملية. وكاين تقدير المجهود، حيت كان قبل يقدر يدار المجهود وما غتلقاش اللي غادي يقدر. دابا ولينا الحمد لله كنلقاو مرجان اللي ولا كيشجع هاد المجهود وكيقدرو، كيعطيه القيمة ديالو. الجودة ديالو ماشي حنا اللي كنشكروها، شكروها الزبناء وشكروها ناس اخرين. ما فيش المواد الكيماوية المضرة، اللون، نسبه السكر، كيصبر في الوقت، كيصدق في الحلويات. الثمن ديالها تقريبا نفس الثمن ديال المواد العادية، غير كتكون مكونتروليه. غادي تلقاه في المتاجر ديال المرجان وغتلقى le logo filière.